اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده وموضوع جديد هنبدا او نفتتحه بمقوله كده بتقول لك نو ريسك نو فن. يعني ايه بقى الكلام المهم اللي احنا بنقوله ده، او يعني ايه معنى الجمله دي؟ دايما في حياتك بتقابل مطبات كتير، ولكن زي ما بتقابل مطبات وبتقدر تتخطاها، انت كمان بتقابل حاجات بتقع قدامك كلها مخاطر. فعلشان تاخد او تخوض المخاطره دي بتبقى اسمها ريسك، اللي هو انا باخد الريسك. فهنا المثل بيقول لك انك لو خدت الريسك هتقدر توصل لحالة المرح او الفرح، او هتقدر تحقق حاجة كويسة جدا. لذلك مش الكل يقدر يوصل للنجاح ده بالساهل الا اللي بيخاطر وبياخد ريسكات كبيرة جدا. ولكن مش كل الريسكات اللي تقدر تاخدها بتوصلك للمرحلة دي. في ريسكات كبيرة بتاخدها بتضيعك في الآخر. وعشان نتكلم في حاجة زي دي مهمة جدا ونتكلم في أمور كتيرة جدا، لازم يكون معانا حد فاهم ان البداية في اختياراتك وفي قراراتك بتبدأ من التربية الصحيحة وبتبدأ من نشأة الأسرة، لأن الأسرة طبعا هي كل المجتمع مش نص المجتمع.